الملقب بولد الطبال، وكان بحال اللي نقولوا خدام مع حنفوزه او تابع للدراري ديال حنفوزه. هنا مجينينا غادي يشدو، غادي يقول له صيفطك حنفوزه، وغادي يبدا يصرفق فيه ويضرب فيه. في الاول ولد الطبال نكر، ولكن مجينينا مصمم على ان ولد الطبال خدام مع حنفوزه ومصيفط من عند حنفوزه. هنا بالتهديد بالسلاح الابيض والجنويه اللي كانت عند مجينينا، غادي يقول له حيد حوايجك، وغادي يكتفوا معاه واحد الشجرة وغادي يربطوا من اللور، وبقى كيستنطق فيه وكيضرب فيه، يعني en même temps كيضربوا بالبونيه وكيستنطق داك ولد الطبال. هنا ولد الطبال تحت الضرب والتهديد غادي يقول واحد الهضرة اللي غادي تعصب مجينينا، لانه هو كان عصبي بحال اللي قلنا، وكان كيتعصب على اقل حاجة. قال له الشي حنفوزه عوال عليك وغيشدك، غادي يقتلك وغيتقبليك عينيك بجوج وغيغتصب ليك امك، يعني غيدخل على امك للدار وغادي يغتصبها. هنا مجينينا غادي يتجنن.